السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم متابعينا. الغذاء قبل الدواء صحة وحياة. اليوم رح نحكي عن أهم أسباب رائحة الفم الكريهة يلي أحيانا عم تكون مؤشر للإصابة بأمراض معينة نحن ما أخذينها بالحسبان. أول من الأسباب عم نشوفها هو الشخير. الشخير لما بيكون الشخص نائم وبيأزر صوت الشخير عم يكون فمه مفتوح، بالتالي راح يسبب له جفاف بالفم، وهذا الجفاف هو يلي عم يكون بيئة مناسبة لنمو بكتيريا، وهي البكتيريا هي اللي عم تسبب رائحة الفم الكريهة صباحا. طبعا الشخير له أسباب كتيرة. ممكن يكون إنه الشخص معتاد إنه ينام على ظهره، بالتالي بالتنفس بيكون عن طريق الفم، فعلاجها رح يكون عن طريق تنظيم وضعية النوم، إنه يكون على تبادل الطرفين، مو إنه يكون على الظهر فقط. طبعا بدنا ننوه إذا كان الشخص بيعاني من الشخير بشكل منتظم، يعني دائما عم يعاني من هي المشكلة، فهي علامة على إنه عم يتوقف التنفس عنده أثناء النوم، وطبعا بهي الحالة لازم يرجع ويستشير الطبيب. والسبب الثاني عم يكون الأسنان واللثة. كلنا بنعرف إنه بقايا الطعام الموجودة بالأسنان إذا ما اهتمينا بنظافتها رح تساهم بنمو البكتيريا. يعني عم نحكي عن مشكلة بسيطة حلها باستخدام فرشاة الأسنان، العناية فيها، واستخدام خيط تنظيف الأسنان المخصص لتنظيف الأسنان خاصة قبل النوم. هلأ بدي نوه إنه إذا كانت رائحة النفس عم تعطي مثل رائحة معدن، فهون في مؤشر إنه لالتهاب باللثة، أو ممكن يكون التهاب دواعم السن يلي بيعاني منها الشخص المدخن، يلي ما بيهتم بعناية وتنظيف أسنانه واستخدام الخيوط واستخدام الفرشاة المناسبة لتنظيف الأسنان. كمان من الأسباب عنا سبب ارتجاع حمض المري. الناس اللي بتعاني من ارتداد حمض المعدة، عودته بطريقة خاطئة عبر المري. طبعا أحيانا بيكون في بقايا طعام مع هذا الحمض المرتد يلي عم يعبر للمري بطريقة خاطئة، بالتالي رح يسبب رائحة كريهة جدا. يعني نحن عم نحكي بقايا طعام طالعة مع حمض، فكيف حتكون الريحة؟ سبب رئيسي عم يكون لكل اللي بيعاني من أمراض المعدة ارتداد المري، ارتداد حمض المعدة عم يسبب لهم رائحة كريهة جدا. طبعا هذا الحمض بحد ذاته عم يساهم بانتشار البكتيريا يلي عم تسبب هي الريحة. أيضا نحكي من الأسباب مرض السكري. أحيانا بتكون عند مرضى السكري رائحة الفم الكريهة دلالة على أنه الجسم عم يستخدم الدهون كوقود بدلا ما أنه يستخدم جليكوز. طبعا هذا الشيء عم يكون سببه انخفاض شديد بهرمون الأنسولين، وبهي الحالة طبعا لازم بسرعة استشارة الطبيب المختص بمرض السكري وإيجاد العلاج المناسب له. أيضا بدنا نحكي من الأسباب التهابات الجهاز التنفسي. عم تتسبب نزلات البرد، السعال، القريب، الإنفلونزا، والتهابات الجيوب الأنفية عم تتسبب بتراكم مخاط مليء بالبكتيريا عبر الأنف والفم، وهي البكتيريا هي اللي عم تسبب ظهور رائحة الفم يلي غير محببة. طبعا بتختفي هي الحالة بمجرد التعافي من نزلات البرد. وأحيانا بيكون السبب هو بعض العقاقير الأدوية يلي منستخدمها لعلاج أمراض القلب. أحيانا الأدوية يلي بتستخدم لعلاج الأرق، يعني هي الأدوية هي بحد ذاتها بيكون من تأثيراتها الجانبية إنه انبعاث هي الرائحة الكريهة. أيضا الناس يلي الله يعافيهم يلي بيستخدموا الكيماوي أيضا بيكون في لهم رائحة فم، فنسأل الله العافية للجميع. أيضا تناول الكثير من الفيتامينات. الناس اللي بتاخد فيتامينات بدون استشارة بشكل عشوائي أحيانا بيصير معهم رائحة فم كريهة بسبب تناول الكثير من الفيتامينات. أحيانا بيكون السبب هو التهاب اللوستين.
طبعا التهاب اللوز بيؤدي لتهيج الحلق وبالتالي نمو البكتيريا، وبتصير رائحة النفس غير مقبولة. طبعا مثل هي الحالة بنقول إنه العلاج هي بس الغرغرة بالماء والملح، وأيضا تنظيف اللسان إضافة إلى تنظيف الأسنان. أيضا من الأسباب بنشوف الجفاف، يعني إنه الناس ما بتشرب مي كتير بالتالي رح تنصاب بالجفاف. والجفاف عم نحكي معناتها إنه ما في كمية كافية من اللعاب يلي بطبيعته بينظف البكتيريا الموجودة بقلب الفم، بالتالي عم نشوف تراكم بالبكتيريا، يعني رائحة غير مستحبة من الفم. وأحيانا بتكون رائحة الفم عم تعطينا مؤشر إنه في خلل بالكبد، يعني عم تعطينا مؤشرات إنه لو وجود التهاب بالكبد أو تليف الكبد. كل هي المؤشرات الرائحة عم تعطي إنه في إشارة إنه الكبد عم يعاني من مرض معين، مثل الرئان مثلا يلي منشوف فيه لون البشرة بتختلف وبياض العين بصير أصفر. كل هذا عم يعطينا مؤشر إنه في خلل بعمل وآلية الكبد. أيضا من الأسباب هو الفشل الكلوي. كلنا بنعرف مرض الفشل الكلوي اللي هو حالة مرضية لما بتفشل الكلى بأداء عملها بالتخلص من الفضلات. بهي الحالة بيلجأ الأطباء لأسلوب الغسيل الكلوي يلي بيتم عادة باستخدام آلة بتساعد بتصفية الدم. فمنشوف إنه المرضى اللي بيعانوا من الفشل الكلوي عندهم رائحة فم غير مستحبة. وهلأ خلينا نحكي عن أهم الأعشاب يلي بتساعدنا بالتخلص من رائحة الفم غير المستحبة. طبعا بعدنا في كل الأسباب يلي حكيناها، بدنا نحكي أول شي عن الشاي الأخضر يلي بيتميز دائما، هو له تميز كتير، له ميزات وفوائد كثيرة، وأنا سبق وعملت فيديوهين عن الشاي الأخضر، رح أترككم الرابطين بالوصف إذا حبيتوا إنه تسمعوا وفوائد الكثيرة للشاي الأخضر. بس هلأ لنحكي إنه الأبحاث كلها قالت وأثبتت إنه الشاي الأخضر بيحتوي على خصائص لتطهير وإزالة الروائح الكريهة بالفم. أيضا عنا الزعتر. الزعتر بيساعد على مكافحة كل تقرحات الفم أو الالتهابات اللي بتصيب الفم. إضافة إلى ذلك بيعطي إحساس بالانتعاش. وأخيرا بدي أحكي عن الميرمية. الميرمية إذا كنت عم تعاني من رائحة الفم الكريهة أو أي مشاكل بالجهاز الهضمي، فهون منقول ومننصح بشاي الميرمية يلي بيساعد على تنظيم إفرازات اللعاب وبيبطئ نمو البكتيريا سواء كانت على الأسنان أو اللثة. طبعا الميرمية ممكن إنه نستخدمها نشربها كشراب كشاي، أو ممكن نستخدمها كغسول للفم، وأنا سبق ونزلت فيديو وحكيت فيه عن هي العشبة المتميزة الميرمية لعلاج أمراض اللثة أو أمراض اللي بتصيب الفم. فبتحبوا ترجعوا وتشوفوا كيفية تحضير غسول الفم من خلال استخدام عشبة الميرمية، وإن شاء الله تكونوا عم تستفيدوا من كل المعلومات اللي عم نقدمها. وعليكم العافية.